السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبا معاكم من البايت اوف ديلايت. ان شاء الله الفيديو بتاع النهاردة هيكون عبارة عن اسماء البهارات والسبايسز باللغة الانجليزية. الفيديو ده طلبه مني الاستاذ سعيد ابراهيم، هو اول من طلبه مني، والفيديو ده بناء على طلبه، اتمنى يفيده ويفيدكم كلكم. هبدأ على طول، هقول اسم البهار باللغة العربية واسمه باللغة الانجليزية. نبدأ مع بعض. ملح يعني salt. فلفل اسود black pepper. السماق سماك. القرفة cinnamon. الفلفل الأحمر الحلو paprika أو paprika. القرنفل أو القرنفل أو كبش قرنفل في بعض الدول clove. الحبهان أو الهيل cardamom. الكمون cumin أو cumin. الجنزبيل أو الزنجبيل ginger. جوز الطيب nutmeg. البردقوش أو المردقوش marjoram أو marjoram. اليانسون anise. الشمر أو الشمر fennel. المستكة mastic. الشطة الحمراء أو الفلفل الأحمر الحار red chili pepper، وساعات للاختصار بتتقال red chili. الكركم turmeric. البصل المطحون onion powder. الثوم المطحون garlic powder. الكزبرة الجافة أو الكزبرة الناشفة coriander أو dry coriander يعني الكزبرة الجافة. الشبت أو الشبنت في بعض الدول dill. البقدونس أو المعدنوس في بعض الدول parsley. الزعتر thyme. الزعتر البري oregano أو oregano. ورق اللورة أو ورق الغار bay leaf. الريحان أو الحبق basil أو basil. النعناع mint. الحلبة fenugreek. إكليل الجبل rosemary. كراوية caraway. الزعفران saffron. كرفس celery. البصل الأخضر spring onion أو green onion. الكراث أو الكرات leek. المريمية sage. وبكده نبقى خلصنا مجموعة البهارات اللي أنا نقيتها لكم النهارده. لو في أي بهار أنا نسيت أقوله أو حابين تعرفوه سيبولي كومنت، عرفوني اللي انتم محتاجينه وأنا إن شاء الله أعمل لكم فيديو منفصل. حابة أشكركم جدا على وقتكم، ميرسي جدا، وأتمنى يكون الفيديو ده ساعدكم. ولو عجبكم الفيديو شجعوني باللايك وشير وسبسكرايب للقناة بتاعتي على يوتيوب، وتعالوا انضموا لصفحتي على الفيسبوك بايت اوف ديلايت. ان شاء الله مش هتندموا، هتلاقوا حاجات هتعجبكم كتير هناك وريسبيز حلوه قوي هناك. وشكرا جدا للمتابعه.